محترفين لأول مرة وأصافحهم. حلمي أن ألعب لمنتخب الجزائر، للبارسا أو ريال مدريد أو مرسيليا. شيخ المدربين رابح سعدان كان أول من اندهش وشدته موهبة الطفل، ولم يتوانى في التقرب من والدة سفيان مسديا النصيحة ومبديا الإعجاب. كاين الموهبة موجودة، الموهبة موجودة، مثلما هناك أطفال نجباء في المدرسة هناك أيضا أطفال موهبتهم في كرة القدم، لكن يجب الاعتناء بهذه المواهب ورعايتها لتستمر. لاعبو الخضر أعربوا عن انبهارهم بفنيات سفيان وأكدوا على وجود وتوفر القاعدة وبقي فقط الصقل. فاجأني وأثار إعجابي. نتحدث كثيرا عن سفيان، يجب أن يحافظ على موهبته، وأنا أكيد أن مستقبلا مهما في انتظاره. سفيان السيد الشيخ، احفظوا هذا الاسم جيدا، بعد سنوات قليلة قد يكون خليفة مارادونا في الميادين الخضراء. بهذه الفطرة الكروية وهذه الموهبة النادرة، المراقبون يتوقعون مستقبلا زاهرا لهذا الطفل سفيان، ولكن كثيرون يحذرون ويشددون على ضرورة توفر كل العوامل لنجاح مستقبل هذا الطفل. من كرة القدم الأرضية ننتقل الآن إلى السماء.